السلام عليكم البنات، نتمنى نلقاكم بخير وعلى خير ان شاء الله يا ربي. سمحوا لي طولت عليكم بزاف، ولكن مع شي ظروف وصافي. هنا البنات قفطان قلت نشارك معكم هذا الموديل، توا ما شاء الله زويون. قلت علاش لا اللي ما ليكم ديال الحضور بالحزام البنات، ما شاء الله بالصم الحر، العقيق الحر، يعني ما شاء الله طلع غزال. الرباطي في الجناب، جوهرة اللوان، العش كيفاش متقونه البنات. الخدمة غير حد انا مهبطاش حتى لتحت. العنق ديالو كيفاش داير، الطريسه البنات اللي في الكمام درتو خفيف وفوق منه درس ديال واحد. صراحة كيجي غزال بالحزام ما شاء الله. ونتمنى تعجبكم ان شاء الله يا البنات، وما تنساونيش من ال like والاشتراك ديالكم باش تبقاو توصلوا بالجديد ان شاء الله. والسلام عليكم ورحمة الله.